السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نواصلو التتمة ديال لو كور ديال الفاكتوراسيون، واليوم ان شاء الله غادي نشوفو الدرس الاخير اللي هو لي زومبالاج. غادي نشوفو لا نوسيون دومبالاج. اذا لي زومبالاج ce sont des biens destinés à contenir des produits ou des marchandises. يعني الهدف ديالهم هو كنحافظوا على لو برودوي ولا لي مارشانديز. مثلا عندنا لي سيترن، لي كاس، لي بوتاي، لي كارطون، لي ساك بلاستيك etc. اذا فهادو كنسميوهم لي زومبالاج. ils sont généralement livrés à la clientèle en même temps que leur contenu. اذا غالبا لي زومبالاج كيتليفراو مع لا مارشانديز. غادي نشوفو الكلاسيفيكاسيون ديال لي زومبالاج. في لي زومبالاج عندنا دو تيب، عندنا لو ماتيريال دومبالاج وعندنا لي زومبالاج كوميرسيو. غادي نشوفو لي تيب الاول اللي هو لو ماتيريال دومبالاج. في هاد الحالة سي ان ماتيريال كي سير à conserver et à conditionner certains produits dans l'entreprise. هنايا كنسطر على dans l'entreprise sans être livré au client، بمعنى داك لومبالاج ما كيمشيش مع لا مارشانديز. اذا في هاد الحاله هاد لومبالاج كنعتبروه اون ايموبيليزاسيون. اكزامبل مثلا لي سيترن، لو كونجيلاتور etc. غادي نشوفوا لو دوزيام كان اللي هو لي زومبالاج كوميرسيو. والحاله الاولى عندنا لي زومبالاج بيردو. ce sont des emballages de faible valeur، يعني القيمة ديالهم كتكون faible، livré définitivement au client. يعني هنا كنهضروا على يعني بصفة يعني ما يمكنش يرجع لينا لومبالاج avec leur contenance sans consignation ni reprise. يعني من بعد داك لومبالاج ما غاديش يرجع لونتربريز، يعني عنده une valeur faible. La valeur de ces emballages est comprise dans le prix de vente des produits vendus. إذا التكلفة ديال داك لومبالاج كندخلوها في لو بري دو فونت ديال لا مارشانديز. مثلا غادي نشوفو دي زيكزامبل. عندنا مثلا لي كارطون، لي ساك اون بلاستيك، لي ساشي، لي بوتي اون بلاستيك etc. غالبا هادو كتكون لا فالور ديالهم فيبل. لو تيب الثاني عندنا لومبالاج ريكوبيرابل. ce sont des emballages livrés avec les marchandises mais ils sont repris par le fournisseur، يعني le vendeur. في هذه الحالة كيرجعوا لينا دوك لي زومبالاج. on distingue deux types de ces emballages. في هذه الحالة عندنا لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. ففي هذه الحالة يعني كيكونوا ايدونتيفيابل. شنو هو identifiable؟ يعني ce sont des emballages qui peuvent être identifiés unité par un numéro. يعني داك لومبالاج كيكون مثلا معروف بواحد النيميرو دو سيري ولا اون ريفيرونس يعني محددة يعني بريسيز. مثلا كيكونوا عندنا لي سيترن، لي فوت هنا كيعنيو يعني دوك البراميل الكبار. هنا عندنا لي كونتونور يعني الحاويات etc. فهادو يعني كيكونوا ايدونتيفيابل يعني بواحد واحد لو نيميرو ولا واحد لا ريفيرونس. غادي ندوزو لو تيب الثاني في لي زومبالاج ريكوبيرابل. عندنا لي زومبالاج ريكوبيرابل نون identifiable، يعني العكس ديال identifiable. ce sont des emballages qui ne sont pas identifiables individuellement par un numéro de série ou là une référence précise. exemple مثلا عندنا les bouteilles en verre، les bouteilles de gaz، les palettes etc. غالبا هادو ما كيكونش عندهم واحد لا ريفيرونس ولا واحد لو نيميرو باش نعرفو كل واحد فيهم. غادي ندوزو دابا لا كونطابيليزاسيون ديال لي زومبالاج، وغادي ندوزو الحاله الاولى اللي هي لاشا دومبالاج. بالنسبه لو ماتيريال دومبالاج اللي قلنا كنعتبروه في هذه الحاله اون ايموبيليزاسيون يعني لا كلاس جوج.
اذا في هذه الحاله كيكون عندنا في 23 80 اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل. غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون. L'entreprise Safrewi a acquis une machine à circler les caisses pour un montant de 27 000 hors taxes, TVA 20%, une grande citerne pour son besoin propre. Le prix ديالها 36 hors taxes, TVA 20%. هنا عندنا le numéro de facture. هاد la facture هادي à régler dans 3 mois. إذن le travail à faire, passer les écritures au journal de l'entreprise Safrewi. إذن في هاد الحالة شرينا هنايا une machine à circuler. إذن غادي نسجلوها في les installations techniques يعني 23 31 غادي تكون في الديبي ب27,000. وهنايا لومبالاج غادي يكون عندنا في اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل 23 80. هاد الجوج هادو عندهم تيفيا ديال 20%. اذا غادي نحسبوا عليهم تيفيا ديال 20% وغادي نديروها في 34 55 واحد يعني سور لي زيموبيليزاسيون ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون بالمونطون ديال تيفيا. هنا بالنسبة لو مود دو بيمون هنا عندنا ريغلي دون 3 موا يعني اون ديت ا كور تيرم غادي تكون في لا كلاس 4 بريسيزامون غادي نسجلوها في 44 81. ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون يعني بالتوتال هذا التوتال هذا يعني 75,600. دونك هادشي بالنسبة للحالة الأولى يعني لو ماتيريال دومبالاج. غادي ندوزو للحالة الثانية بالنسبة لي زومبالاج récupérables identifiables. Ils sont traités comme des immobilisations acquises. Ils sont enregistrés au débit de compte. فهادو كنسجلوهم في لي زومبالاج récupérables identifiables يعني حتى هما كنعتبروهم اون ايموبيليزاسيون حيتاش غادي يبقاو واحد المدة طويلة في لونتربريز. اذا كنسجلوهم في 23 33. غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون. في هاد لا دات لونتربريز سافريوي ا اشتي 20 فوت. هنا قلنا لي فوت هما البراميل شي ما دارو بوغ ان بري يونيتير 270 اور تاكس تيفي 20%. هنا عندنا لو نيميرو دو فاكتور وهاد لا فاكتور est réglé par chèque numéro. هذا هو numéro ديال لو شيك. بالنسبة لو travail à faire, passer les écritures au journal de l'entreprise Safrewi. إذا هنايا شرينا دي زومبالاج récupérable identifiable. إذا غادي نديبيتيو لو كوم 23 33 يعني هنايا بالمونطون بغوت يعني كناخدو لا كونتيتي اللي شرينا يعني 20 فوت فوا لو بري اور تاكس 270 غادي تعطينا 5400. هاد 5400 غادي نضربوها في 20% باش تعطينا TVA. اذا غادي نديبيتيو 34 55 واحد ايطا TVA ريكوبيرابل سور لي زيموبيليزاسيون بالمونطون ديال TVA. وهنايا التوتال غادي نديروه في لا بنك. في الحالة لا بنك ديالنا غادي تنقص. اذا غادي تكون في الكريدي بهاد المونطو يعني لوغ تاكس بلس TVA 6480. وهنايا كنديرو فاكتور نيميرو يعني كنديرو النيميرو دو فاكتور ولا نيميرو دو شيك. دابا غادي نشوفو لي زومبالاج récupérables non identifiables et les emballages perdus. فهاد الحالة ils sont traités comme des biens achetés, stockés et vendus. Les achats sont enregistrés au débit de compte achat d'emballage 612 3. هنايا عندنا 612 31 achat d'emballage perdu, 612 32 achat d'emballage récupérable non identifiable, 612 33 achat d'emballage à usage mixte. Pour le stock d'emballage on utilise le compte. بالنسبة للستوك كنستعملو 312 3 emballage. هنا عندنا 312 31
بالنسبة لي زومبالاج بيردو 312 32 بالنسبة لي زومبالاج ريكوبيرابل نو ايدونتيفيابل، و 312 33 بالنسبة لي زومبالاج ا usage mixte. غادي نشوفو واحد l'application. L'entreprise Monada est spécialisée dans la production et la vente de limonade et dispose des informations suivantes. في 9/12/2011 achat de 500 bouteilles en plastique. l'unité يعني كل واحد شريناه ب0.50 l'unité. et de 750 bouteilles en verre 2 دراهم l'unité. عندنا TVA 20%. هاد لي زومبالاج destiné à la livraison au client. Facteur numéro 50 de fournisseur Nord Emballage. Alors, بالنسبة le travail à faire, passer les écritures au journal de l'entreprise Monada. إذن هنايا قلنا كندخلوهم في لي زاشا دومبالاج بيردو 613.31 بلو مونطون اور تاكس. يعني هنايا لو مونطون بغيت كناخدو يعني لا كونتيتي اللي شرينا وكنضربوها فوا لو بري داشا اونيتير. هادو بالنسبة لي بوتاي اون بلاستيك. بالنسبة لي بوتاي اون فيغ غادي نسجلوهم في اشا دومبالاج ريكوبيرابل نو ايدونتيفيابل 612.32. هنا نفس الشيء كناخدو 750 فوا 2 دراهم، غادي تعطينا واحد لو مونطون اور تاكس ديال 1500. هاد زومبالاج لو طو دو تيفيا ديالهم 20%. اذا غادي ناخدو لو توتال يعني 1500 زائد 250 غادي نضربوه في 20% باش يعطينا لو تيفيا. كنسجلوها في 34.55 جوج ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور لي شارج 350. هاد لاشا خلصناه اون اسبيس باغ لا كيس. اذا غادي نكريديتيو لا كيس بهاد التوتال هذا يعني 2100. وهنايا كنديرو فاكتور نيميرو 50. اذا في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نواصلوا التتمه ديال لي زومبالاج وغادي نهضروا على لا كونسينياسيون دي زومبالاج.